عرفتها وقلتها ليها، راضية كديرها قد راسها وكديرها قد راسها يا خوتي العزاز. ها انتم شفتوا سعرت لينا الميكروبه بشوية عليك. شوفي والله العظيم الا راضي كتعيش الحب والغرام، اقسم بالله الا كيبغيها وكيحبها وكيموت على التراب رجليها. وانت هادشي عارفاه وكتقوليه وقالتو لك الملهوطه، قالت لك كيحماق عليها، كيحماق عليها، وانت هادشي عارفاه. اشوفي يا الميكروبه، انا عارفك ناقصه حنان، عارفك محرومة، محرومة من شي حاجة سميتها الزوج، محرومة من شي حاجة سميتها الاستقرار، محرومة من شي حاجة سميتها الحياة الزوجية، محرومة من الراجل، هي محرومة وكتحسي بواحد النقص لواحد الدرجة ما تصوريهاش. اش نقول لك، عرفتي لواحد الدرجة هذيك فاش كتلصقي في عليوه، ويلي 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 ويلي، اعوذ بالله من الشيطان الرجيم. هاويلي يا الملعوقه، اقسم بالله كون ما كانوش الناس تطيحي عليه وتبوسيه. هاويلي كنتي ناوية في شي حاجة، انا نحلف عليك بالله، انا نحلف عليك ونعاود نحلف عليك الا كان تابع الكلوضو الكبير داك النهار. واخوتي العزاز وراه واحد الثقة، واحد الثقة، وكتبوس فيه وتعنق اخوتي وتلمس وتلمس وتحك معاه. ويلي على الشوهه، على العاهره كي دايرة. حنا بعدا كاين عندنا حرام، حرام خلاتها ناعمة البدوية، حرام حرام تقيسي الراجل ماشي من المحارم ديالك وماشي زوج ديالك ماشي اخ ديالك ماشي حتى حاجة، ما كيجيك لا من القريب لا من البعيد، وانت كتلمسي وتلمسي وتشدي فيه بيديك وبرجليك وتعنقيه. الله يا بنتي. ولكن انا واحد اللقطة جبت فيها دواها، هي خافت تقولي ليه شي حاجة، جات كتجري مع صورت اللقطة تصويره مع السيدة خلاتها وجات كتجري وقفات حداك باش ما تقوليش شي زبله العليوه باش ما يكفسها عليها، حيت هي عايشه العذاب وعايشة تكرفيس. راضية خرجت الفيران من الخيران، الحب والغرام ديال راضية خرج ليا الفيران من الغيران، اخرج ليا الفقوسات، اخرج ليا العقيصط، اخرج ليا اللي ناقصه حنان، اللي ناقصين حنان وناقصين الحب وناقصين الرجولة وناقصين يا خوتي العزاز الاهتمام. راضية الحب ديالها والرومانسيه ديالها مع السي محمد ديالها خرج الفيران من الغيران. اويلو الميكروبه مسكينه كتبرد على قلبها، فيديو مورا فيديو، فيديو مورا فيديو. راضي علاش دير عيد ميلاد؟ ما درتوش، هذاك راه ماشي عيد ميلاد. على الميكروبه الحب ديالها فاجأها، جاب ليها ورود، حيت راضية ورده، الورد كيستاهل الورد، راضي كتحمق على الورد، خير دليل فصل الربيع اللي داز في بني احمد، فين ما الدور الدور دير الرزه، فين ما الدور الدور تمشي الربيع، الدور الدور تخرج للطبيعة، كتحماق على الطبيعة، كتحماق على شي حاجة سميتها الطبيعة. الميكروبه ناقصه حنان، وملي شفتي الحب والخرام ايوا صافي تسعرتي يا الميكروبه، كتلصقي وتلصقي. اش نقول لك علاه نورا شنو دارت لك باش تقولي انا كنكرهها ما كنحملهاش ما عنديش معاها؟ علاش؟ باش اداتك؟ فين شفتيها؟ فين كتعرفك اصلا؟ فين كتعرفك وفين كتعرفيها؟ كتعرفيها في التلفازه فقط، ولكن ما عندك حتى علاقة باش تقولي انا ما كنحملهاش. هنا كتاكدي للناس بان انت حقوده في الداخل ديالك، يعني كتحقدي على الناس ما داروا لك ما حتى حاجة، ما كتعرفيهم ما كيعرفوك. علاش الحسد والغيرة؟ نورا كتبان cute زويونه خليه بالضبط بيط بيط بطبوطه شمالية cute، داكشي علاش قلتي بان انا ما عنديش كنكرهها ما كنحملهاش، وهي ما اداتكش صاحبتي. حنا الناس اللي ما كياديوناش علاش غنقولوا ما كنحملوهمش؟ لا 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 لا، عادي جدا. ولكن عرفتي علاش ما حملتيهاش وما تقبلتيهاش؟ لانه خدات لك الاضواء، سمعتي، خدات المكان وهما عطوها قيمة. وانت ما عطاك حتى واحد قيمه، ما بارطاجاك ما حتى حاجه. الجروه الجروه، هي التشرو ديالك دارت فيديو معاهم، علاش ما يبارطاجيوها؟ ولا لا بارطاجاوها ولا شافتو، تما تنبحي. الدعم ما كاينش، تما تنبحي. هو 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 وعلى بقبوقه حمو. المهم اهم حاجة ديري تصويره ليلك بنت سيدك الزين البلار، بنت شطاح وبنت انيحه، اديريها واسترزقي من موراها. اديري الزين وديري القلده ولا الطاي، اديري الزين والبيوضيه والزحوريه. اما القديد ما غيجيب لكش المشاهده. ديري الزين ولا الطاي باش تخلصي الكريديات. سمعتي لالاك راضية السعرات كويلي كنت بنتك صاحبتي بحالها بحالي، لا كبر مني، المهم باقا صغيرة حتى هي كنت بنتك، علاش غتحسديها؟ هي باقا صغيرة، تعيش الحب تعيش الغرام، هذاك سوقها، باقا صغيرة cute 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 cute. سمعتي الميكروبه لكن كنتي هي تحلال عليك، اجي حلال عليك ديري المونشو ديالك عيد ميلاد. ولكن باش تعرفوا راسكم ولاد الجوع وكابرين في الجوع، ديتو طارطه لل restaurant قدها قد الخلا ورجعتوها ما قطعتوش منها morceau واحد الناس اللي كانوا جالسين حداكم، باش تعرفوا راسكم مجواعين تركت الجوع، غير كذوب غير تمثيل غير بروتوكول. الجوع قاتلكم وكتقلبوا باش تخلصوا الكريديات باي طريقه. الكيكه ولا الطارطه ملي كتمشي لل restaurant ما كترجعش، ما كترجعش. لا حنا ما كليناهاش، كلينا غير السوشي ورجعنا. اي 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 اي. لا لا، قلت حنا موالفين نديروها، ماشي اول مرة نرجعوا الطارطه هنا. تعرفوا بان تريكت الجوع تصيلة الجوع. علاش؟ كاينين الناس حداكم صفقوا معاكم على الاقل من باب الصواب والاحترام ومن باب الضيافة ديالنا ولا الكرم الضيافة ديالنا حنا كمغاربه، غنقطعوها ونفرقوها على اللي قاعدين حدانا. حنا كنديروا هادشي، انتوما كترجعوها للدار وتبقاو عندكم سيمانه تاكلوا فيها سيمانه ومثلجه وموسخه ومعفونه وغملات وكلشي وتاكلوا فيها، المهم ما تذوقوا حتى واحد. حنا من باب الاحترام ملي كنديروا عيد ميلاد كنقسموها وكنعطيو للدراري اللي جاو جابوها لينا service، وكنعطيو الناس اللي قاعدين، يعني ما كنرجعوهاش معانا للدار كي ديناها كي رجعنا. اوهي اوهي اوهي، هنا تعرفي راسك تركت الجوع. المهم الحب والغرام سحرك سحرك سحرك، خليك مجعوره بوحدك، خليك تقاقي بحال الدجاجة اللي بغات تفقس. كت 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 كاك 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 كاك. وتتبيضي، حنا عارفينك ناقصه حنان، ما كاينش الراجل، الدودة كتنغل. ايوا اختي الله يبرد عليك، علي ورا مراتو عازل عليها فراشه ومراتو عازل عليها فراشه، فما بالك تيا راه عرفتي كتقيسيه هو كيشبع رجليه يديها كيخاف. انت كتقيسيه وتلبسيه وتحكي معاه وهو كيجمع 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 يدي، اللهم يجمع يدي، حيت هو اصلا مراتو اللي مراتو راه عازل فراشو، عازل فراشو، هو في بيت وهي في بيت، فما بالك انتي اللي كيشوفك لا علاقة. ويلي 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 ويلي، غير داك اللباس اللي باش مشيتي راه فضيحة فضيحة من العيار ثقيل، ميكروبه لاك البقبوقه. ديري تصوير تهود ضربي الطم، ديري تصوير لالاك بنت سيدك، وخدمي وخلصي الكريديات وضربي الطم. البقبوقه عايشه الحياة، البقبوقه عايشه الحب والغرام، البقبوقه تحررت من العبودية، البقبوقه تحررت وعندها الحرية، تنعس وقت اللي بغات، تفيق وقت اللي بغات، تاكل داكشي اللي بغات، وتخرج وتلبس اللي بغات. بالاخص عندها واحد الزوج انت محرومة منه، اقسم بالله الا راضي عندها النعمة، واللي عندها الزوج الصالح تهلا فيه. اقسم بالله هي البنات اللي كنتكلم معكم بالمعقول، اللي عندها الزوج صالح كيحترمها. كيبغيها وكيقدرها وكيدير لها اعتبار قدام والديه، عرفوا بان كيبغيها. اما الراجل اللي كيتعدى على مراته وما كيحترمش مراته، بالاخص ملي كيديها لعائلته ولا الدار ديال الوالدين ديالو، يعني تما كيبان الانسان واش كيبغيك ولا ما كيبغيكش، واش كيحترمك ولا ما كيحترمكش. اما الا داك ونخلك ولا حك بحال شي كباه، بحال شي خدامه ما مسوقش لك، تما عرفي بان ما كاين شي، يعني باغيك غير الخدمة وباغيك غير الادسنس. ملي يكونوا في البلاد يصور بيا، وملي يمشيو للمدينة يمشي يتسركل ويلبس ويتقاد ويمشي عند الافتتاحات ويخلينا انا كالخدام عند دمو، تما عرفوا بان ما كاينش الاحترام. المهم دوحة حياتك عذاب وحياتك كلها عذاب. ربي اللي رزقك داك الزوج ما عندك ما ديري، هادشي اللي عطى ربي، كل واحد كيعطي ربي على قد نيته. اخوتي العزاز، راضية عايشه الحياة، راضية فوق فيقيقه، راضية دائما هكا. باش نكونوا صريحين راه ماشي غير دابا، لا، الناس عارفينهم بان محمد كيحترمها، كذلك هي كتحترمو، حيت راه داها صغيرة ورباها على يدو، راه رباها على يدو، تربيه يدو اخوتي العزاز. داكشي علاش كيحترمها وكتحترمو. الله يدوم المحبة بيناتهم والله يسهل على الجميع. احبكم في الله والسلام عليكم.